Hello أصدقاء ماروكو أو آية، كيفكم؟ اليوم قعدت أفكر، أو صار لي كم يوم أقعد أفكر إنه شنو أصعب شي بحياة الشخص ال adult. الشخص ال adult يعني إحنا هسه كبار، نشتغل، عايشين بوحدنا أو مع أزواجنا، زين، يعني معتمدين على نفسنا، ماكو أهلنا فوق راسنا. إذا قاعدة المشكلة يعني بالشغل أو أحد ضوجنا نصيحهم حتى يعني يصيحون عليهم أو يحمونا. إحنا لازم we have to fend for ourselves على قولة الإنجليز. شغلة صارت معايا من فترة، إنه صارت مشادة كلامية بيني وبين أحد ثاني يشتغل بنفس المكان، مكان العمل. وأنا تعلمت، عودت نفسي، لأنه أشتغل مع تيمات مختلفة كثار، أنه ما أكو قانون واحد يسري على الجميع. وأني الممنونة لازم ألاقي لي طريقة أتعامل بها مع كل شخص حسب نفسيته، حسب مزاجيته. زين، هذه الشغلة سهلت علي أمور كثار، بس أحيانا مع أنه أنا أتخذ كل هاي الإجراءات، وجدا I would like to think، يعني أحب أفكر أنه أنا محترمة جدا بكلامي وما أزعل أحد، ما عدا القراب علي حيل، العتب على قد المحبة. همينة أحيانا يعني struggle، ما يكون عندي حل، فبهاي الحالة أستعين بصديق اللي هو شخص أعلى مني رتبة، مثلا ال manager، حتى يحل الموضوع، وماكو أي غلط بهذا الشيء.